السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديدة على قناة رشيده ماي. الفيديو ديال اليوم غادي نوجد معكم كريب مالح كيجي لذيذ. المكونات عندي كاس ديال الخلاط، درت جوج بيضات مع شوية ديال الملح وشوية ديال الابزار ونصف لتر ديال الحليب، جوج المعالق كبار الزبدة مذوبه وملعقه ديال الزيت، ملعقة كبيرة ديال الزيت وشوية ديال السكر سنيده، نصف ملعقة تقريبا، وعندي ربعه ديال الدقيق force. هنايا كنخدم دوك المكونات كاملين، نطحنهم مزيان ونخويهم في bol. من بعد ضفت شوية ديال المعدنوس مفروم وشوية ديال السيقان ديال البصله الخضاريه، قطعتهم صغير وخلطتهم مع الخليط. صافي الخليط ما كنخليوهش يرتاح ولا شي حاجة، كان غير بما تسخن لينا المقله صافي كنبداو نطيبوا les crêpes بالطريقة العادية. كنبقاو على نفس الطريقة حتى كنكملوا كامل الكمية ديال الخليط اللي عندنا، وملي كنطيبوهم كنغطيوهم ونحطوا عليهم بلاستيكه باش يبقاو رطبين. النار كتكون متوسطه، ما خصهمش يتعطلوا بزاف في الطياب باش ما يجيوش قاصحين وناشفين. صافي كنبقاو على نفس الطريقة حتى كنساليو. وبالنسبة للحشوه، هنايا خديت واحد الكمية ديال الكفتة مع شوية ديال الفلفله الوان مقطعه مربعات، وهنايا عندي دوك السيقان ديال البصله الخضاريه، ما استعملتش البصله ولكن استعملت غير دوك السيقان ديالها وقطعتهم صغير. درت معاهم جوج دروس ديال الثومه محكوكين، وهنايا عندي نصف ملعقة ديال الخرقوم ونصف ملعقة ديال البابريكا ولا التحميره وشوية ديال الابزار وشوية ديال الملح والزيت البلدية مع الزيت الرومية. صافي كنشحروا دوك المكونات مزيان. كنحاولوا نفرتتو ديك الكفتة باش ما تبقاش لينا مكوره. هنايا في الاخير ضفت واحد الحفينه ديال les épinards ولا السبانخ مقطعين. صافي كنعاود نشحرهم واحد شوية، ما كياخذوش بزاف ديال الوقت. وضفت ملعقة ديال ال sauce soja وشوية ديال الصلصه الحارة. صافي من بعد كنطفيو عليها كنخليوها تدفى. صافي من بعد نبداو نعمرو. هنايا خديت كريبه، كندير واحد الكمية ديال الحشوه ومن بعد كنطوي عليها الجوانب وكنجمعها على هذا الشكل كيف ما كيبان لكم. كندير عليها شوية ديال الفرماج، الا ما بغيتوش يمكن لكم تستغناو عليه. كيجي لذيذ بهاد السيقان ديال البصله، حاولوا تجربوهم راه كيجيو زوينين وبنان. صافي ملي كملتهم هنايا خديت شوية ديال الزيت ودهنتهم من التحت ومن الفوق. صافي ودرت شوية ديال الفرماج، هنايا درت الموتزاريلا مع الفرماج احمر، وغندخلوهم للفران غير يذوب لينا داك الفرماج ونخرجوهم. نتمنى تعجبكم الوصفة ديال اليوم وتجربوها وتقولوا لي في les commentaires، وما تنساوش les likes وتبارطاجيو la vidéo، واللي مازال ما اشتركش يدخل مرحبا به. من بعد ما داب داك الفرماج كيجيو على هذا الشكل، جربوهم غادي يعجبوكم، كيجيو لذاذين. هنايا درت معاهم les crêpes حلوين ب la sauce chocolat. الفيديو ديال هاد les crêpes حلوين راه عندي هنايا في القناة، غادي نحط لكم le lien لتحت. وشكرا على المشاهدة، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.